أنت غشيتني يا جودات. غشيتي حالك. بس أنا حبيتك. أنت حبيتي مصاريه، بس اطمني ما رح أبخل عليكي بشي. أنا ما بدي منك شي، أنا بدي إياك. مغرورة وخيالك خصب. أنت بدك جودة بيك كله، هذا كتير شيرين، ما كتير. بس يا جودة. جودة بيك. بوس إيدك يا جودة بيك. وشو بستفيد؟ أنت بتعرفي إنه وقتي ضيق، وقت بدي إياكي بحكي معك. شيرين، اتركي مفاتيح السيارة عند السكرتيرة. شكرا كثير يا جودة بيك، شكرا كثير.